بعد كده البند السابع وده بيناقش متطلبات العملية. بشكل عام بيناقش عمليات المعمل وتوقعاته وأهدافه والمواصفات، وبيناقش كل ما يخص العميل وعينات الاختبار وأجهزة المعايرة الخاصة بالعميل واللي المعمل هيقوم باختبارها أو معايرتها. وبيندرج تحته 11 بند فرعي: مراجعة العطاءات والعقود، اختيار الطرق والتحقق منها، أخذ العينات، تداول الأدوات والمعدات المستخدمة في المعايرات والاختبارات، السجلات الفنية، تقدير قيمة اللا يقيم في القياس، ضمان صحة النتائج، تقرير النتائج أو شكل الشهادات، الشكاوي، الأعمال غير المطابقة، ضبط البيانات وإدارة المعلومات. استعراض الطلبات والمناقصات والعقود. أول حاجة الإجراء: يجب أن يكون لدى المعمل إجراء لمراجعة الطلبات والعقود، ويكون في طريقة، كما يجب إبلاغ العميل إذا كانت الطريقة المطلوبة غير مناسبة أو إصدارها قديم، وفي حالة طلب العميل بيان مطابقة لمواصفات أو لفحص معين، على سبيل المثال المنتج ناجح أو غير ناجح أو ضمن حدود السماحية المطلوبة وفقا لمواصفة محددة. في الحالة دي يجب تحديد القواعد بوضوح اللي هيبني عليها القرار. يجب حل أي اختلافات بين الطلب والتعاقد قبل البدء بأنشطة المعمل، بحيث يكون العقد مقبول للطرفين، وده لضمان إن أي نتائج تكون سليمة ولا تؤثر على نزاهة المعمل أو صلاحية النتائج. الانحراف أو التعديل في العقد لأي سبب يجب إبلاغ العميل. بعد كده التعديل: لو تم تعديل العقد بعد بداية العمل فيجب تبليغ العميل وتجديد التعاقد. بعد كده يجي بند اختيار الطرق والتحقق منها والتحقق من صحتها. أولا اختيار الطرق والتحقق منها، بحيث يكون على المعمل اختيار طرق مناسبة لجميع الأنشطة المعملية، بما في ذلك طريقة لحساب اللا يقين والعمليات الإحصائية المستخدمة في تحليل النتائج. بالإضافة يجب أن يضمن المعمل استخدام أحدث نسخة سارية للطرق بقدر الإمكان. في حالة لو الطريقة جديدة لازم المعمل يحقق من قابلية تنفيذها بشكل جيد قبل اعتمادها لضمان تحقيق الأداء المطلوب. التحقق من صحة الطرق وده بيناقش إن لو في طريقة غير قياسية أو تم تطويرها بواسطة المعمل يجب التحقق من صحتها قبل العمل بيها، وده بيتم عن طريق استخدام مادة مرجعية والتأكد من نتائج الطريقة الغير قياسية، أو عن طريق مقارنة النتائج مع طريقة أخرى متحقق منها، أو الاشتراك في المقارنات البينية بالمعامل. بعد كده بند سحب العينات، والبند ده بيأكد إن لازم يكون في طريقة لسحب العينات، وطريقة سحب العينات لازم تحتوي على نوع العينة وموقع السحب وطريقة اختيار أو سحب العينات، وهل بتحتاج تحضير ومعالجة الأجهزة للفحص أو المعايرة. بعد كده السجلات الخاصة بسحب العينات لازم يكون فيها الطريقة وتاريخ ووقت سحب العينات وبيانات أو وصف العينات ومين اللي قام بعملية السحب من الموظفين والظروف البيئية للنقل وطريقة الحفظ. ولو العينات اتسحبت من منتج كبير لازم نوصف مكان سحب العينة من المنتج الكبير. بعد كده يجب وجود إجراء لنقل واستلام وتخزين وحفظ وإتلاف وإرجاع عينات الاختبار أو أجهزة المعايرة، ويجب اتباع تعليمات النقل لو هي جاية مع العينات، وده لتفادي فساد العينات أو حماية مصالح المعمل والعميل. الجزء الثاني وهو التعريف، فيجب أن يكون للمعمل نظام واضح لتعريف العينات أو أجهزة العميل، ويكون التعريف ده مرافق للعينة أو الجهاز علشان ما يحصلش لخبطة أو خلط بين أجهزة العملاء بينها وبين بعض. يجي بعد كده إن لازم نسجل أي اختلافات أو لخبطة حصلت في عمليات التداول وليكن الحفظ، ولو ظهر انحراف في النتائج المتوقعة لازم نرجع للعميل ونتأكد إن الانحراف اللي ظهر في النتائج نتيجة الاختلاف في ظروف الحفظ في حدود الانحراف المسموح، أو نطلب عينة جديدة للقياس. أخيرا لو في احتياج لتخزين العينات أو تهيئتها في ظروف بيئية محددة فيجب الحفاظ على الظروف دي ومراقبتها وتسجيلها. البند اللي بعد كده وده بيناقش السجلات الفنية، وبيناقش ضمان إن المعمل يكون بيسجل كل الملفات الفنية والبيانات الخاصة بكل الأنشطة اللي بيقدمها، بما في ذلك الظروف اللي بتأثر على النتائج وقيم اللا يقين والظروف البيئية وكافة المعلومات الفنية الخاصة بالأنشطة المقدمة من المعمل. وفي حالة إجراء تعديلات على الملفات فيجب حفظ الملفات المعدلة والأصلية وتوضيح تاريخ التعديل والبنود اللي تم تعديلها ومين مسؤول عن التعديل ده. بعد كده تقدير قيمة اللا يقين في القياس. أولا يجب على المعمل تحديد كل مصادر اللا يقين في القياس ذات الأهمية والتأثير على القيمة المقاسة. تاني حاجة يجب على المعمل معايرة كافة الأجهزة المستخدمة في القياس وتحديد قيم اللا يقين لكل جهاز. كما يجب على المعمل عند تقدير قيمة اللا يقين تكون مبنية على مبادئ نظرية وعملية لطريقة القياس، وده بيكون في معامل الاختبار والمعايرة، وهيبقى فيه جزء كامل أو كورس منفصل بيناقش طرق حساب اللا يقين اعتمادا على الايزو
5725 والايزو 21748 والايزو جايد 98. البند الفرعي 77 بيناقش ضمان صحة النتائج، حيث يجب على المعمل عمل إجراء لمراقبة صحة النتائج، وده عن طريق عملية إحصائية لمراجعة النتائج، ويجب أن يتضمن بعض ما يلي: استخدام المواد المرجعية أو مواد ضبط الجودة، استخدام أجهزة بديلة تمت معايرتها للتأكد من النتائج المقاسة، الفحص الدوري لأجهزة القياس والاختبار، تكرار الاختبار أو المعايرة باستخدام نفس الطريقة أو طرق مختلفة، إعادة اختبار أو معايرة مواد تم فحصها مسبقا، مراجعة نتائج التقارير، المقارنات البيانية للمعامل، فحص عينة أو عينات مخفية البيانات. بالإضافة إن يجب على المعمل أن يراقب أداؤه بمقارنة النتائج بنتائج معامل أخرى إن أمكن، عن طريق المشاركة في اختبارات كفاءة فنية أو مقارنة بينية بين المعامل. بعد كده تقرير النتائج. بعد الحصول على النتائج يجب مراجعتها قبل اعتمادها، ولازم النتائج تكون دقيقة وواضحة وما فيهاش غموض، وفيها كل المعلومات بتاعة طريقة القياس وطريقة حساب اللا يقين. المتطلبات المشتركة اللي المفروض تكون موجودة في تقرير أو شهادات الاختبار أو المعايرة: أول حاجة نوع العملية، هل هي شهادة اختبار أو شهادة معايرة أو بيسموه تيست ريبورت أو كاليبريشن سيرتيفيكت. اسم ونوع المعمل، مكان إجراء النشاط، هل في المعمل ولا في مكان العميل، اسم ومعلومات التواصل مع العميل، تعريف الطريقة المستخدمة، تاريخ الاستلام وتاريخ الاختبار أو المعايرة وتاريخ إصدار الشهادة أو التقرير، وطبعا النتائج مصحوبة باللا يقين، والأشخاص اللي قاموا بالاختبار أو المعايرة، واللي راجع واللي اعتمد الاختبار ومسمياتهم الوظيفية، وتحديد واضح لو النتائج أو جزء منها اتعمل في معمل خارجي بنظام التعاقد. بالنسبة للمتطلبات الخاصة بتقرير سحب العينات، لازم يكون فيها كل المعلومات اللي اتكلمنا عنها في البند بتاع سحب العينات. في برضه تقارير لبيان المطابقة وتقارير تفسير نتائج، وده مش هيخرج بره المعلومات اللي بتبقى في تقرير أو شهادات الاختبار أو المعايرة، بالإضافة لوضع قرار هل العنصر المقاس مطابق أو غير مطابق. أخيرا لو في تعديلات على التقارير أو شهادات تم إصدارها، فيجب توضيح كل التغييرات بوضوح، ويجب تعريفه بشكل مميز يشير إلى التقرير الأصلي. بعد كده بند الشكاوي، لازم يكون في إجراء لاستلام ومراجعة واتخاذ قرار في الشكاوي، ويجب على المعمل تتبع الشكوى وضمان اتخاذ إجراء مناسب لحل مشكلة الشكوى، وإبلاغ الشاكي بما تم من إجراء لحل الشكوى، وإبلاغه بنهاية معالجة الشكوى على قدر الإمكان. البند 17 بيتكلم على عدم المطابقة، وده مصطلح بيوصف عدم تتبع الإجراءات الخاصة أو المتفق عليها مع العميل أو متطلبات المواصفة القياسية المستخدمة في خدمة الاختبار أو المعايرة المقدمة من المعمل، وعليه يجب على المعمل عمل إجراء لأعمال عدم المطابقة، والإجراء ده يحتوي على المسؤوليات والصلاحيات، والأعمال تعتمد على مستوى خطر لعملية عدم المطابقة، كما يجب عمل دراسة لتقرير أهمية عدم المطابقة بما في ذلك تحليل الآثار على النتائج السابقة، ويجب على المعمل بالاحتفاظ بسجلات الأعمال غير المطابقة. وآخر حاجة، لو عدم المطابقة ممكن أو من المحتمل إنه يتكرر، فلازم على المعمل اتخاذ إجراء تصحيحي. آخر بند فرعي في البند السابع هو ضبط البيانات وإدارة المعلومات. يجب أن يكون المعمل قادر على الوصول إلى البيانات والمعلومات الأساسية لأداء أنشطته، كما يجب التحقق من صحة نظام إدارة المعمل أو إدارة معلومات المعمل ونظام حفظ الملفات بطريقة تضمن سهولة استرجاعها وقت الحاجة. كما يجب أن يكون نظام إدارة معلومات المعامل محمية من الوصول غير المصرح به ومحمية من العبث أو الضياع. كما يجب تسجيل أي عطل بالنظام والعمل على إجراء فوري لتصحيح نظام حفظ الملفات. معظم المعامل بتشتغل يا إما على كمبيوتر لحفظ الملفات ياخدوا باك اب بشكل دوري، والطريق الأسلم إن الملفات تبقى على كلاود داخلي أو أونلاين لسهولة الوصول وضمان حفظ جميع إصدارات الملفات. ويجي بعد كده الجزء الخاص بحفظ الملفات على كلاود خارجي، ففي الحالة دي لازم نتأكد إن الطريقة دي بتلبي متطلبات المعمل من حيث سهولة الوصول وسهولة الحصول على المعلومات. مثلا أنت لو عندك مكان الكهرباء أو الإنترنت مش ثابت وبيقطع كتير، فده يعتبر مصدر للريسك، فلازم تتأكد إن الجزء ده هيتعدل بوجود مولد كهربي مثلا أو مصدر إضافي للإنترنت. بعد كده يجب على المعمل أن يضمن أن نظام إدارة معلومات المعمل متاح للموظفين بسهولة، كل واحد على حسب وظيفته. واخر حاجه يجب فحص الحسابات ونقل البيانات بطريقه امنه.